واستودعتك أخلاقهم فاجعلهم آية في حسن الخلق، واستودعتك يا الله أرزاقهم فلا تحوجهم لأحد. اللهم إني حصنتهم بحصنك المتين ومن كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن سحر الساحرين ومن ظلم الظالمين ومن عبث العابثين. اللهم إني استودعتك أهلي فهم حصاد عمري وسنيني. اللهم لا تريني فيهم ما يؤذيني فإن سعادتهم تغنيني وألمهم يبكيني. اللهم لا تفجعنا في أهلنا ولا ترين فيهم بأسا يبكينا.